انت زايد في غليزان، خوتك في وهران، وراه عايش خويا العزيز، انت راك عايش في النرويج خويا العزيز. ما تبهدلنيش، ما تبهدلنيش اخويا. صاي خويا العزيز، ما قابض عليك كل شيء. ما تكشفنيش. ما تكشفنيش، t'es لمص. T'es لمص، ما تكشفنيش اخويا. شوف ميهوب، علاش؟ والله راني نضحك معاك خويا، والله انت انسان ولد فاميليا وكاع. شوف علاش ما تنتقدوش علاش ما تنتقدوش على، اسمعني، علاش ما تنتقدوش اليهود والمسيح؟ علاش رايحين directement شكون غادي للاسلام؟ يخلصنا خويا؟ شكون غادي كاين تاخذ اليهود والخ Non، ما قلتش انا يخلصوكم، parce que باينة غادي كي تجوعوا تروحوا للخلصه هذيك. عاود. Mais ما عاود. نهضروا علاش ما تروحوش للاسلام. عاود لهم، ما حابين يسمعوك المسلمين. قال لك احنا الملحدين بما ان الله قام يعني حلل ولا اباح زواج الاطفال لانه حماية للملحد الذي للمغتصبين، باش نتوما ما تغتصبوهمش كما نتوما تغتصبوا بعضكم، تغتصبوا الرجال، راكم تعرفوا في بعضكم. نتوما الملحدين ديروا كل شيء، نتوما مقودين عليها. ربي سبحانه دار الاسلام بعدنا عليكم نتوما بعد. يعني الملحد يديروا كل ينكح شيء. امه. انتو eh oui، انت كيما انت دروك انت مسلم وتروح لاسرائيل اللي ابادوا كاع المسلمين مساكن، ابادوا الصغار اللي انتم تدافعوا عليهم الصغار. انت حياتك تروح لاسرائيل ميهوب، نعرفك خويا، يعني نقول لك راني قلت لك اي خطوة تعتبر تهديد. كنت نخدم في اسرائيل. إيه، تخدم يونيسكو، انت تخدم في اليونيسكو، انت تخدم في اليونيسكو. لا، نعرفك، نعرف عليك كل شيء ميهوب، t'inquiète خويا، خويا العزيز. قل لي انت ولد فاميليا زعما، ولد فاميليا انت زعما، نهضروا la vérité واخويا. T'es لمصو. T'es لمصو، oui. واخويا قل لي t'es انت لو كان ما كاش الدين تنكح امك. كيف انتم هذيك انتم عندكم عليها الاسلام هو اللي مبعد علينا هادو الصوالح. Oui، انا نقول لك بصح درنا. ما فهمتنيش، فهمني وليدي، فهمني وليدي. واخويا. شوف، انا كي راني نجاوبك جاوبني انت. لو كان ما كاش ايه قرانية، يماك كي تلقاها تصلي، لو كان par exemple انت ما جيتش مسلم وتلقى يماك تصلي، يعني تعطيها normal. كيما ها انتم هادي ديروها انتم الملحدين، par exemple انت ميهوب انت ديرها parce que انت ملحد ديروها. احنا في الاسلام، الاسلام بعدنا على الحيوانات، خاطر الحيوانات ينكحوا ماتهم وكاع. من جا الاسلام بعد علينا هذيك العبسه تاع الحيوانات ورجعنا مسلمين وبني ادم. جاوبتك وجاوبتك، جاوبتك. احنا اسمعني، جاوبتك على حساب فهمتك، جاوبتك وانت فهمت وكاع كاين. قلت لك الملحدين نيشان ولا لا؟ سما مليح الاسلام، الاسلام بعد علينا. يا اخي. واه. الله يخليك، الله يخليك. واه. شوف، انا لا اشتهي امي، بنتي. لا. ولا يما ولا اختي ولا لو. لا، تشتهوا تشتهوا تشتهوا، نعرف الملحدين. بس اسمعني شوية. Vas-y. انا يما لا اشتهي امي، لو كان نلقاها عريانه ولا بنتي ولا اختي ما نشتهيهاش، وعندي عندي ادلة، معليش، عندي ادلة، عندي نظرية وسترمارك، يعني عندي العلم ياكد هذا الشيء، وهذه المعلومة هذه قبل ما يعرفها الله. معليش، عندك حس، تقدر تغلق المايك نكمل كفتهم؟ شكرا. هذه المعلومة هذه يعرفها الفراعنة ويعرفوها حضارات قبل الله نتاعك الجاهل تاع القرن السابع، يعني باللي الانسان الفراعنة يعرفوا هذا الشيء هذا، يعني معلومة بسيطة جدا جدا، يعني هذه ماشي يعني basique، يعرفوها هذه تاع هذه. ما كنت كنشوفها عريانه، انت تقول لهم، تدرك تقول لهم كم كاش هذيك الايه، راك تقول لهم زوج صوالح، تقول لهم قبل ما نزلت هذيك الايه نتاع حرمت عليكم البطيخ والدلاع وكذا، الرسول بابات الرسول كان ينكح يماه. عمر بن الخطاب اللي كان وثني كان غير يدخل يركب فوق يماه. يعني الناس هادو الصحابة المبشرين بالجنة كما كانوا وثنيين، ما كانش عندهم دين، ما نزلتش هذه الايه قبل، كان غير يدخل يركب فوق يماه، فوق بنت اخته. وراك تقول لهم اليوم انا انت اسمع واش تقول لهم، ما راكش فاهم فقط parce que مصيبة واش تقول، parce que لو كان راك سمعت، parce que انت تسمع كلامك تعاودوا والكلام هذا قديم. راك تقول لهم بلي انا normalement كون ما كاش الايه يما كي تصلي دروك، راك تقول لهم كيما مدار يقول لوسيفر Satan، راك كي تشوف يماك راك عاد تصلي راك تقول له يا ربي علاه ظلمتني، علاه نزلت عليا ايه، راه في خاطري ننكح يما. كي تشوفها في هذيك ال position. بصح اسمح معليش. لي، اسمح لي، شو دخل الام؟ شو دخل الام؟ ها راك دروك تكذب انت، دروك الملحدين قاعد تكذبوا وراك زدت فيها. احنا هضرنا على الام ولا هضرنا على الصغار؟ انت قلت على الصغار، زواج الطفله، non ما كانش، قلنا طفله، non هضرنا على الطفله، انت تكذب. راه من الناس اللي تسكريني، الناس اللي تسكريني، قلنا نكاح الطفله. انا جاوبتك ما قديتش، قلت لك باللي نجاوب هنا تاع الطفله، قلت لك يا ودي ربي حلل الزواج، اما انتم اش درتوا؟ ها انتم درتوا الاغتصاب. عاود انتم ما تغتصبوهم انتم الملحدين وكاع، parce que انتم تغتصبوا كل شيء، تغتصبوا بعضاكم، الرجال، الحيوانات وكاع. ربي سبحانه شا دار؟ راه دار حلل الزواج، تسمى ربي سبحانه دار الزواج خير من الاغتصاب اللي انتم تغتصبوه. علاه انت oui. علاه انت ما تنكحش الحيوانات؟ ها شوف انت روحك انت ايش دير. انا مع احنا قلت لك احنا الاسلام، احنا اسمعني، احنا الاسلام قال لك يا ودي من غير الزوجة تاعك ما تغتصبش، هذوك كاع تنتع زينه. دليل دروك، كون نعطيك دليل. oui. اسمع مليح، كون نعطيك الدليل oui. نتاع oui. واحد وصانا عليه الرسول حبر oui صلى الله عليه وسلم. وترجمان القران، يسموه ترجمان القران وحبر الامه. يقول لك واحد اللي نكح حماره ولا بغلة لا حد عليه. شكون قالها هذه؟ شكون قالها؟ انتم ملحدين درتوها في الانترنت، انتم كتبتوا، انتم اخترعتوا الانترنت، انتم اللي عمرتوا الانترنت كما تبغوا، اما ما كاش اللي كتبها، ما عندنا لا في الايه لا في الحديث. راه عندنا 40 نوويه، جيب لي كتاب 40 نووي، vas-y. merci merci. ما هو شكل الارض؟ كرويه. والارض تدور على الشمس ولا الشمس تدور؟ باينة بلي الارض تدور على الشمس. هذه انتم، اسمعني بس اسمح لي، انتم كاع تهضروها هذه، علاش ملحدين؟ راكم حافظين هادو، والله لكم حافظينهم، علاش كاع تهضروا هضره واحده؟ علاش؟ شوف تسقسوا، حفظتوا صوالح من الانترنت وجبتوهم، راكم شوف غير ندخل لل live تاع الملحدين تبداو ديروا كروية ولا مسطحه، est-ce que الارض تدور على الشمس، الشمس على الدور. علاش ميهوب انت وهذيك ماريا وعلاش هادو كاع المهابيل كاع تهضروا الهضره؟ par exemple انت بالك انت اغتصبوك كي كنت صغير، بالك اغتصبوك ولات عندك عقده، ما قدرش تفرض الشخصية تاعك، خرج من الدين. بصح هذوك المسلمين ماشي الاسلام، المسلمين والاسلام ماشي كيف كيف. كيما ماريا نجبد لك عليها خويا، اسمعني، كيما حكمت عليك قلت لك بلي انت كنت تخدم في اليونسكو، كنت تروح لاسرائيل، ها انت زايد في غليزان، فاميلتك كاع في وهران، نجبد عليك كل شيء. نحكي لك على ماريا، ماريا شايله، ماريا ثاني مسكينه، ماريا كانت مسكينه، كانوا يتنمروا عليها كي كانت صغيرة، كانوا يتنمروا عليها مسكينه في ال collège، كان يتنمروا عليها، كبرت منها هربت خرجت ديار الغربه، من كبرت فيها هذيك العقدة بدات تكلاشي في الدين، وهي لا كنت تعاود الدور المسلمين. كي تقول لي المسلمين مقودين نقول لك oui، المسلمين ما يطبقوش الدين، اما كي تقول الاسلام راكم في غلط خوتي. اما غادي خوتي العزاز يسمحوا لي ميهوب، على بالي راك ديرونجيت، على بالك بلي طحت مع واحد vrai مهبول في ما نعرفش لا الدين زعما bien، انا ماشي فاقه. عليكم السلام، غادي خليني نكمل هذه خويا لوسيفر. اقعد تشرب قهوة عندي برك هضره معاك حاجة. صح هو خليني نكمل، صح خليني نكمل لوسيفر. انت درت عليهم كاع، راني حافظ كاع اش غادي تقول لي، parce que حفظتكم دوروا كاع live واحد. هيا المهم معليش ما راحش نهضر على الصغيره. صح خليني نهضر، صح خليني نهضر. كيما par exemple انتم حنايا نقولوا par exemple كون تموتوا تلقاو باللي يا كاين رب سبحانه، اش ديروا؟ par exemple كيما انتم عطيتوني مثال، يهضر لوسيفر intelligent. لو كان نلقاو بلي كاين ربي. واه. واش انتم ملحدين. واش من par exemple انتم عطيتني مثال، ها ربي اللي خلقك، ما كاش حاجة ما تصنعش بلا يد، ما كاش حاجة تصنع بلا حاجه. انا نامن toujours كان صانع كان مصنوع، كل صانع مصنوع، كل فاعل مفعول به. جاوبني، كل فاعل مفعول به. vas-y. انا نامن باله سبينوزا سيدي، خلاص. هيا vas-y، هيا صح. كنت تلقى هذا الاله سبينوزا اللي حاسبك، يقول لك راه علاش تتمنيك في هذه الدنيا، اش تقول؟ قال لي ما نحاسبك ما والو. ما لا بصح انت ملحد، ما عندكش، بصح انت ملحد، انت ملحد، انت ما تامنش بالدين، راك تقول لي اله سبينوزا وتقول لي قال لي عندكم انفصام في الشخصية. قلت لك. قلت لي انت اله سبينوزا، وقلت لك باليهودي غادي يحاسبك، قلت لي هو قال لي. Non، سما ما أنت تقول لي يحاسبش انا هو. ملحد. يا ما يحاسبش اله سبينوزا، ما يحاسبش. شا ما يدير؟ يحاسبش. L'auto ما عندهاش mécanicien، l'auto ما عندهاش mécanicien. ما يدير، ما يطلب لك والو، ما l'auto. يقول لك دير ما ديرش ما والو، هو كاين. كي تتهربوا ما تنجموش. شفت ال problème هذا ما هو تنجموش. c'est que كي تقولوا non، ال problème c'est كي تقولوا اله، فهمت؟ Mais كي تقولوا اله تظنوا باللي اله بالضرورة راح يكون الله. المشكل c'est que ماشي بالضرورة هو الله. ها شي يكون بنادم كي بنادم. يقدر كيف يكون كيف اله صراحة. سبينوزا par exemple. Vas-y، ايوه. يقدر يكون اله سبينوزا وما يحاسبك، ما يهضر معاك، ما يقول لك دير، ما يقول لك ما ديرش. ياك سما انت صنعك وما تعطيش الفضل خويا، انت تشري l'auto. اخويا ما ما تديرهاش l'essence. صنعنيش، non، ما صنعنيش، انا كاين وخلاص. اه؟ وين انت صنعنيش. كاين؟ كيفاش جيت انت؟ كاين. كيفاش جيت؟ حاول. كيفاش جيت كاين انت؟ حقيقة. انت جيت من جيت امك من وامك بابا مين شكون اللي ويما. جابها؟ وكي نجيبوا الولا كاع. شوف شوف، la discussion هذه ما عندهاش. نتايا كنت قلت لي بلي اليهود راهم يقتلوا في دراري صغار. Oui، انتم منهم، انتم راكم معاهم، انتم دعموكم. D'accord، ماشي مليح تقتل دراري صغار. ماشي مليح، باينه. الشوغ ماشي مليح. إيه oui. روح لو كيف كان بالك نقتل أنت؟ دراري صغار انايا، لو كان نقتلهم راني مجرم ولا لا لا؟ إيه، الا بغيت ما ديروا كل شيء. شوف واش يقول الرسول تاعك، حديث يعني صحيح، ها؟ سئل جبتها من النبي الانترنت، جبتها من جوجل اللي اخترعها جبتها اليهود. من راسي، معليش نكمل. سئل Vas-y. النبي صلى الله عليه وسلم عن الذراري من المشركين، OK، يبيتون، OK، فيصيبون من نسائهم وذراريهم، فقال: هم منهم. الراوي الصعب بن جثامة، المحدث، OK، مسلم، المصدر صحيح مسلم، OK، الصفحة رقم 1745، خلاصة الحكم المحدث صحيح. هذه أنت جوجل، ما تامنوش لمسه. هيا جيب لي دروك كتاب، شوف شوف حل شوف. la cam، جبد لي Non، 40 مازال- النووي. مازال، دقيقة 40 برك، النووي دقيقة تاع برك. الاحاديث يا جبدها لي. بنادم ما نصوتيوش، عبالك واش يقول الحديث هذا؟ Oui. راه الرسول يقول لاصحابه الجنود وسلم. تاعو، قال له كي تلقاو دراري متخلطين مع المشركين وانتم دخلتوا العشية باش تقتلوا فيهم الدراري، ما كاش حرج تقتلوهم. صح، هذه عندك في الأربعين النووي، جبد لي شو 40 نووي. يا بنادم الله يحفظك. صحيح مسلم، ما تجبد لي لا النووي لا شكون. ما تقول لي صحيح راني مسلم. صحيح مسلم. راني اسمعني. نهضر لك صحيح اسمعني. مسلم. اسمعني، ستيلو راه كاين، انتم راه كاين ستيلو، راه ستيلو اخترعوه شوف. باش تكتبوا انتم الملاحدة، تكتبوا كيما تبغوا. تبغوا دير صحيح، تبغوا ديروا كاع صحيح ملحد، ديروا صحيح ملحد، normal خويا. عندي ديروا- صحيح ديروا. واحد اخر ثاني من صحيح البخاري ثاني، حديث من صحيح البخاري كيف كيف، واش قال لهم؟ هم منهم، OK. صح، جبد لي هم كتاب شو منهم. النووي، جبد لي كتاب النووي، جبد لي كتاب 40 النووي. ما على باليش. 40 نووي. شكرا شكرا. راني مش ما نهضر تقدروش خاوتي. معليش، شكرا. يا رب. والو راني حتى انا نهضر بس ما معاه. نضحك والو، ما على باليش 40 نووي، ما على باليش كاع واش مصادر التشريع، وشنو هو الحديث الصحيح، الموضوع الضعيف، وشنو هي الشروط الخمس للحديث الصحيح. هاي تيري برك، انا كنت نضحك، هذه تاع نعرفوا كون نعرفوا ماريا وهي مريضه. على بالك انا هاد الناس هادو ما لوسيفر عندهم. Salut لوسيفر، salut salut، نسيت باش نقول. Salut، bien sûr، صح صح ميهوب، صحيتو كاع. هذا الكلام هذا كنا نسمعوه انا وجاك في ال début، 3 شهور الاولى وكل، ما نكذبش عليك، ما انا باقي مخلوع هذا كيف راه داخل نعرفك و attention وكذا وكذا. هذا الكلام ما بقاش دروك، parce que حنا جينا هنايا خلاص، رانا كما يقولوا رانا هم الاعلون. هذا الكلام تاعو. انا عندي سؤال بغيت نسقسيك، خطر في بالي اليوم كي كنت نجري ندير ال vélo، بغيت نسقسيك لوسيفر، الله يرحم بابك فهمني كيفاش انت يعني انت يعني خلقك ربي، خلقك ومن بعد انت عصيته وتكبرت عليه، ما ديتهاش فيه، يعني طيحت له، قال لك اسجد الواحد، قلت له انا كيفاش انا تكبرت على ربي، قلت له انا نسجد مع الطين وكلش، ومن بعد حاوزك، كيفاش حشيتها له وعاود رجعت للجنه؟ يعني كيفاش حشيتها له ومن بعد عاود كيفاش تسللت له للجنه؟ Est-ce que صح دخلت فيه الاخرى تاعو؟ ومن بعد واش دار لك ربي؟ دايرك في دار في مكه، يعني يوميا يرموك بالحجر، 1400 سنة هما يرموك فيك، يرموك في العمره، يرموك في الحج، يرموك يوميا، يرموك بالحجر، malgré هذاك ما صار لك والو، ومازال عندك هذه القوة كاع والتاثير. هذه اللي حبيت نفهمها والله العظيم. هذه complot ما بين الله ومع الشيطان، فهمت؟ تفاهموا على ربنا حنايا، فهمت؟ Parce que كيفاه يعني est-ce que يقدر الشيطان يدخل الجهنم بلا اراده تاع الاله، الجنة بلا اراده الاله؟ ما يقدرش، لازم اراده الاله باش يدخل ثم. اصلا قبل ما يخلق الله، من قبل ما يخلق الشيطان، كان عارف باللي راح يدير الحوايج هادو وراح يتسبب في الالام ويتسبب في الامراض ويتسبب في الشر وكلش. Donc خلقوا malgré tout، وراح يتسبب في معاناة الإنسانية وراح يتسبب في الهبوط تاع الإنسانية إلى الأرض ويتسبب في كاع الحوايج هادو خلقوا. Donc مصدر الشر شكون هو؟ الشيطان ولا الله؟ الله هو مصدر الشر. المشكل علاه ما قادرينش، علاه داروا الشيطان؟ داروه parce que tout simplement لو كان يخليوه تفضح الحاله. كيفاه الله يتصارع مع روحه؟ الله شرير وخير وراه يتصارع مع روحه. واش داروا؟ صنعوا لك الشيطان، والله راه يتصارع مع مخلوق هو اللي داروا، خلقه هو. يعني فهم لي الشيطان هذا يا اخي، راه يعني الشيطان ذكي جدا normalement، OK؟ فهم لي كيفاه الشيطان هذا اللي عارف باللي راه يخسر المعركه، باللي راه la fin راح يتحرق، وكان مع الاله من المقربين وشاف الاله وقال له سجد، قال له دز معاهم. Ça veut dire premièrement الاله هذا n'est pas si impressionnant، يعني ما راهش حاجة كبيره. كيفاه مخلوق تاعو يشوف فيه يقول له دز معاهم؟ Ça veut dire الاله هذا ماشي حاجة كبيره. ثانيا الشيطان هذا كي واسمو عطالو الامر هذا باش يسجد وكلش، imagine لو كان اختبار من الاله، OK؟ يقول للشيطان اسجد امام ادم، ومن بعد يسجد امام ادم، ومن بعد الله يقول له اخي قلت لك باللي لا تسجد الا لي انايا، يا اخي انا لازم تسجد لي انايا، ما كانش واحد يستحق السجود وتعبده الا انا، وهو سجدت قدام انسان. يعني فهم لي واش يعني الشيطان هذا راه يكوفري العورة تاع الله. ما كاش واحد يكوفري العورة تاع الله كيما الشيطان. لو كان تنحي الشيطان، نحيه، OK، وتشوف باللي العورة تاع الله ظاهره، باللي الله الشر جاي من عنده، الشر هو من الاله، الامراض من الاله، الخبث من الاله، النجاسة من الاله، كلش جا من عند الاله، وراه يكره الحوايج اللي خلقهم. Donc واش نقول لك، هذه الحاجة هذه، يعني الشيطان اللي يعرف باللي راح يخسر والله يرميه للنار، ومع ذلك راه يصارع مع الاله اللي على باله باللي لا فرار منه الا اليه، فهمت؟ يعني soit الشيطان هذا غبي، soit اللي كتب القصة هذه غبي. هذا ما هو. ميرسي. محمد، السلام عليكم. محمد وهران، محمد. خويا انت مانيش عارف. Bon جماعة، اللي يحب يطلع معنا، اذا كنت من اهل السنة والجماعة اكتب رقم 7، اذا كنت كافر اعوذ بالله اكتب رقم 1. Merci merci، يعطيكم الصحة. دوك يجي جاكو امينه مانيش عارف. Salut. Oui، السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. يا اخو سقسيني باش حبيت نعرف يا اخو، سقسيني، انا سني. تبيع الفاليزات انت؟ Non، هذيك cabane à voile، كي نجي هابط العجوز نهبط هكاك. تهبط كاع هذيك السلعة؟ اه. نستعرب بك والله. والله نهبط هكا، صورتها عندها بزاف هذه. وانت مسلم؟ هذه الهبطه تاعي الاولى. سني 100%.